اليوم راح اشوفكم اطيب واشهر فلافل بالطوبجي يم محمود الفلسطيني. هاي الهوسه على محمود الفلسطيني. مرتين عين ب 2000 صمون. محمود حبيبي، اريد فلافل بلف وصمون بلف. محمود، شلونك اخوي؟ شو محضر لنا محمود؟ احكي لنا. هذا الماعون العائلي 3000، الصينية ب3، الماعون العادي ب1000. الحافظة هذه ب1500، عندنا هاي ب1000، هذا الفول. هذا الفول. ب1500. عندنا هاي الحافظة هم الاصغر منها الوسط ب1000 دينار، 14 قطعه فلافل ب1000 دينار. اللفة بيش تبيعها؟ المشكل ب1000 والعاديه 700. هاي الصينية هي الكبيرة اللي قاعد نحكي عليها 5000 دينار، والفلافل كلها تجي يا جماعة حار بحار. هاي الفلافل صارت جاهزة. زيت زيتون. ابو سجاد، لف مشكل. هاي هي الاسعار مال محمود. هسه نبلش بالفلافل مالتهم، وهي عليها صوص يا ابوي. شوف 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 شوف، هذا الفول. على شغله يا جماعة، صمون كله يجي حار. البداية حمص، فلافل، شوية بتيته، شوية باذنجان، صاص، لفه الا نهاية العام. اكيد يا جماعة، بعد ما كملنا اكيد لازم ننهيها بشاي قرجيه، واحد من افضل واجود انواع الشاي الموجودة بكل العراق. شاي قرجي، انصحكم تجربوه لان الطعم مالته كلش طيب.